سلام بنات، vlog جديد، نهار جديد. غنمشيو للبلاد، غنمشيو عندنا للبلاد، وقلت علاش ما نشاركش معكم الطريق. حنا غاديين دابا للبلاد ديالنا، غنمشيو نقطعو الزيتون، وبغينا نمشيو ليها. شحال هادي ما بقينا مشينا، من الموت ديال الوالد ديالي ما بقيناش مشينا للبلاد. كنا نمشيو دايما، شحال هادي كنا نمشيو بزاف، كنا نمشيو دايما للبلاد. ما كناش نسخاو نمشيو للدار البيضاء، ما كناش نسخاو نمشيو للمدينة، وكان الجو زوين. ولكن ملي مات الله يرحمه ويوسع عليه ما بقيناش نمشيو بزاف. والبلاد كتبغي الوناسه وتبغي مع من تهضري تجمعي. كنمشيو حنا واختي، ولكن ماشي بحال الوالد ديالنا، بحال الوالد ديالي كتكون تاني جو اخر. وقلت علاش ما نمشيو، حنا غاديين، علاش ما نشاركش معكم هاد ال vlog. غادي نمشيو للبلاد وغادي نقطعو الزيتون، نضلو مشينا مع الصباح ونضلو تما حتى العشية، الا غنمشيو للمدينة نهبطو للمدينة. قلت علاش ما نشاركوش معاكم، واخا ما كاينش الربيع ولكن زوينة، واخا ما كاينش الربيع زوينة، ما تسخيش تجي. الجو calme والهوا نقية. وقلت علاش ما نشاركش معاكم هاد ال vlog. وحنا دابا غاديين للبلاد، هانتوما معانا نوريكم البلاد ديالنا. واش دايرة لهم طريقه زوينة، مصايبه، ما محفره ما والو. وهذه هي الطريق ديال البلاد ديالنا، زوينة الطريق، كيقولها الطريق القايد السي عيسى. كدير واحد القايد كان بكري تمايا كيسموه القايد السي عيسى، وهذه كدير، وكاينه كدير l'autoroute اللي بغى يمشي للدار البيضاء، كاينه ديال l'autoroute. وهذه هي الطريق ديال البلاد ديالنا. قلت علاش ما نشاركوش معاكم هاد الطريق ديال البلاد. وهذه هي البلاد ديالنا، زوينة و نقية، الهوا نقي وزوينه، البلاد كتكون زوينة والهوا نقي، ما ملوث ما والو. وهذا هو البلاد ديالنا. قلت علاش ما نشاركش معكم هاد الفلوق. وهذه هي البلاد ديالنا. كنت غنكمل لكم الكماله. وهذه هي البلاد ديالنا، زوينة. هذا هو العروبية ديالنا، زوينة. حنا نديكم معايا البلاد. لقينا الزيتون، لقيتنا الزيتون، قلت علاش ما نديكمش في هذا ال vlog، نشارك معكم هذا ال vlog. وجا زوين واخا ما كاينش الربيع، ندير معكم هذا ال vlog تينوض ان شاء الله الربيع، ندير معكم vlog ديال فصل الربيع، فصل ديال الربيع. وهذه هي البلاد ديالنا او الدوار ديالنا، العروبية ديالنا، ما فيهاش الناس بزاف. وهذه هي العروبية ديالنا. هنا دايرين château ليك تاع الماء، كيفرقوا الماء على سميتو على الديور. وهذه هي البلاد، باقي ما زارعين فيها والو. وهذا هو، هذه هي البلاد ديالنا. والجو زوين calme calme، ما كتسمعي حتى حاجة، ما كاين ما تسخيش شي. وهذا هو الدوار ديالنا او البلاد ديالنا او العروبية، كل واحد كيقول ليها زوينة و calme tranquille، ما كاينينش الناس بزاف. وقلت علاش ما نشاركش معكم هذا ال vlog. هذه هي البلاد ديالنا ديال الوالد ديالي. بات الوالد ديالي الله يرحمهم اجمعين، واحد جوج فكيرنات قلت علاش ما نصورهمش معايا. هادو فكيرنات صغيورين، كانوا ثلاثة ودابا هنايا كاين جوج، كانوا ثلاثة تابعين بعضياتهم، خارجين بثلاثة. وملي مشيت باش نجيب تليفوني نصورهم لقيت جوج متابعين بعضياتهم، قلت علاش ما نصورهمش. ودابا دخلنا للبلاد ديالنا، فيها شجر الزيتون، فيها شجر اللوز، فيها شجر الليمون، شجر الكاليبتوس، وتبارك الله كبيرة. وقلت علاش ما نشاركهمش معاكم هاد ال vlog. كنت déjà قبل شاركت معاكم في الربيع بحال هكا vlog بحال هكايا. وكاين شجر ديال الكرموس، ساعة ما كاينش الوقت ديالو. قلت علاش ما نشاركش معكم هاد ال vlog. وقطعنا الزيتون، كانوا شي 4 الشجرات ديال الزيتون دايرين، حيت هاد العام ما كانش مع الجفاف ما كانش الزيتون. وهادي rond-point ديال بحال دابا غادي للدار البيضاء وسميتو، كاينه rond-point باش ديك l'autoroute. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما تنساوناش بال subscribe.